السلام عليكم متابعينا الكرام. تتذكرون هذا الإطار الذي وضعناه يوم 31/07/2022 31 جويلية 2022، يعني اليوم 10 من الشهر الثامن، عنده 10 أيام. سنرى مع بعضنا البعض 10 أيام ماذا حصل. شوفوا الإطار في الوسط بدون شمع، وضعته بدون شمع، لكن الخطأ الذي ارتكبته وهو الإطار وضعته بدون أسلاك. من الأحسن وضع إطارات لتربية الذكور بأسلاك، يعني بدون شمع، ولكن أسلاك تكون مثبتة في الإطار الخشبي هذا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله. شاهدوا، أي حركة سينكسر، هذا هو المشكل. هذا هو مملوء بيض، وهذا ما كنت أريده، يعني أن أربي الذكور من هذه خلية هادئة. شوفوا ما شاء الله، يعني أكمله. هنا تجمع في أسفل إطار النحل، راه يبني، راه يشتغل الآن. شوفوا العيون شغالات قليلة في الوسط، والأطراف كلها ذكور. منا ذكور في الوسط فقط شغالات، يعني جزء صغير. والملكة وضعت البيض يعني بغزارة. قلت فقط المشكل أنه لا توجد أسلاك في الوسط، لكن أظن النحل سيثبته هنا، سيثبته على الحواف كما فعل في الأعلى. 10 أيام الإطار ما شاء الله. ها هو إطار أمامكم. هذه طريقة تربية الذكور لتحضيرها قبل دخول فصل الخريف. شوفوا من هنا كذلك. ما شاء الله. هنا شغالات ويرقات، يعني بدأت الحضانة تفقس، وهنا بيض. يعني 10 أيام المهمة نجحت، الله يبارك ما شاء الله. إطار كما هذا مملوء عن آخره، يعني تلقيح الملكة إن شاء الله يكون بسهولة كبيرة. شوفوا حتى العيون كبيرة جدا، ذكور راح تخرج ذكور كبيرة، ولكن يجب دائما أن تبقى التغذية تقدم لهذه الخلية، التغذية المخففة. هاي التغذية هنا، سأصب لها التغذية. هذه المرة الثالثة المرة الثالثة التي أغذيها منذ وضعي للإطار. من قبل كانت التغذية شبه منعدمة على هذه الخلية. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.